الو السلام عليكم الدراري. اليوم في دوزيام كور ديالنا اون الغوريثم غادي نشوفو لي تيست التيرناتيف ولاش كيصلحو. دونك نبداو بالديفينيسيون هي الاولى. elle permet d'effectuer euh, tel ou tel traitement en fonction de la valeur d'une condition. كيسمح لينا اننا نفذو واحد لاكسيون بالنسبة لواحد لا كونديسيون، يعني كنفذو واحد الامر بالنسبة لواحد الشرط عندنا. اوكي، ندوزو لا سانتاكس ديال هاد لي تيست التيرناتيف. عندنا سانتاكس ديال سي و سينو. دونك سي و سينو عندهم سانتاكس ديالهم. اوكي، عندنا في الاول سي لا كونديسيون alors instruction 1 sinon instruction 2 fin C. غتكونوا ما فهمتوا والو في هاد التخربيق اللي مكتوب هنا، ما انا غنشرح لكم حاجه بحاجه. سي الا درت هاد لا كونديسيون، الا درت هاد لا كونديسيون الوغ غطبق ليا هاد لاكسيون. اوكي، الا درت هاد لا كونديسيون الوغ غادي تطبق ليا هاد لاكسيون. في حالة ما دارتش هاد لا كونديسيون غدوز للخيار الثاني اللي عطيتك. الخيار الثاني اللي عطيتك هو سينو غطبق ليا لاكسيون الثانية اللي عطيتك اللي في الخيار الثاني. اوكي، وفانسي نزيدو نتعمقو في هادشي كتر ونشرحوه هنايا في البورد ديالنا. اوكي، عندنا سي هي الى هي واحد لا كونديسيون. دونك سي هاد لا كونديسيون الى هاد الامر تحقق، الوغ اش غادي دير نتايا؟ غادي دير ليا هاد لانستركسيون هذا. اوكي، لا ما تحققش هاد الخيار، هاد الخيار لا ما كانش، ما كاينش هاد الخيار، اش غادي دير؟ غادي دوز سينو اش كتقول لك؟ سينو عطيك واحد خيار بديل لواحد لاكسيون بديل ديرها في حاله ما كانش هذا نيفو لانستركسيون جوج. هاد لانستركسيون جوج هو الخيار الثاني اللي غديرو. اوكي، باش نزيد نبسط لكم هادشي نعطيكم مثال. اوكي، كان عندك خوك صغير وعندك واحد لاصوم ديال الفلوس وبغيتي تعطيه يمشي يتسخر لك. دونك شنو غتاخد؟ واحد بيمو، غتشري بيمو. عندك بيمو من النوع ا وبيمو من النوع بي. اوكي، فاهمين؟ دونك غتقول ليه اسيدي اجي نتايا، الا مشيتي للحانوت ولقيتي بيمو من النوع ا، دونك هذه هي الجمله الاولى. الا لقيتي بيمو من النوع ا اش غادي يدير؟ غادي يدير هاد لانستركسيون. وشنو هي لانستركسيون؟ هي غتجيب لي داك بيمو. في حالات انت ما لقيتيش بيمو من النوع ا اش غدير؟ غادي دوز ليا الخيار الثاني اللي عطيتك. قلت لك انا، قلت لك لما لقيتيش بيمو من النوع ا سير جيب بيمو من النوع بي. دونك سينو الا ما لقيتيش بيمو من النوع ا غدير لانستركسيون جوج اللي هي جيب لي بيمو من النوع بي. فانسي بكل بساطه. واحد الحاجه بغيت نشير ليها هنا مهمه وبزاف، هي ان كل سي خاص تكون عندها فانسي ديالها. علاش؟ ما علاش غنشرح لكم في السانتاكس الجايه علاش خاص كل سي تكون عندها فانسي ديالها، حيت غادي يكون عندنا بزاف ديال لي سي. اوكي، دونك هذه هي سي وسينو. ندوزو دابا للسي امبريكي. سي امبريكي اش كتقول لك؟ كتقول لك عندك بزاف ديال لي زاكسيون، بزاف ديال الخيارات. اوكي، بحالاش عندنا سي اون كونديسيون، الا عطيتك واحد الامر، واحد الشرط عفوا، الوغ اش غدير؟ غطبق ليا هاد لاكسيون. الا ما كانش هاد لا كونديسيون دونك اش غادي دير؟ غادي تمشي نعطيك خيار اخر. هاد الخيار اخر شنو هو؟ هاد الخيار فيه واحد الشرط عاوتاني، شرط اخر. هاد الشرط اخر الا لقيتيه غطبقها ليا. لا ما لقيتي لا هادي لا هادي ما طبق ليا والو، صافي بلاش. فهمتي؟ دونك نزيدو نشرحوها هنايا في البورد عندنا. دونك سي الا نحاولو نديرو واحد الشرح هنايا ونعطيو واحد المثال. اوكي، دونك نحاول نعطيكم هنا، نحاول نكتب بهادي. اوكي، نتا بغيتي تاخد واحد اليو اس بي، دونك واحد اليو اس بي بغيتي تاخدها من النوع ا، ياك؟ دونك غادي تقول ليه اش غادي تقول ليه؟ غادي تقول ليه سي يعني الى، سمحوا ليا، دونك
غادي تقول ليه سي الى لا كونديسيون شناهي، لقيتي اليو اس بي من النوع ا، الوغ اذا اش غدير؟ تجيب لي ديك اليو اس بي. سينو الا ما لقيتيهاش ما غتجيبش ليا اللي كان. نعطيك واحد الشرط اخر، هاد الشرط اخر خصك تلقى ليا يو اس بي من نوع بي. دونك خصك تلقى ليا واحد اليو اس بي من نوع بي. ساهله. دونك مشيتي يا سيدي لقيتي ليا اليو اس بي من نوع ا، تبارك الله جيبها صافي فانسي ديالنا، ما نحتاجوش نديرو هاد سينو. لما لقيتيهاش اسيدي دابا غنحتاجو نديرو سينو. ولكن لما لقيتيهاش ماشي تجيب لي اي حاجه لقيتي، غادي تجيب لي واحد اليو اس بي، واحد لا كونديسيون غنعطيها لك. دونك غادي تجيب لي واحد اليو اس بي طبقا لواحد الشرط عطيته لك. يعني الا ما لقيتيهاش غادي تمشي سينو سير جيب لي يو اس بي من نوع بي. ساهله. وهنا غادي نجي نشرح لكم علاش درت الكولا سي فانسي ديالها. حنايا كنعتبرو ان لورديناتور واحد لا ماشين غبية، لما وريتيهاش فين سالا الامر ديالك وفين بدا ما تعرفش. دونك فاش غتجي هنايا خاصك ضروري تقول ليها بلي هاد سي ساليتها صافي، ها هي ساليتها. دونك هادي انا ساليت معاها اوكي. وفاش غتجي القبل انت درتي واحد سي قبل، دونك ديك سي امتى سالات هنايا. دونك كتقول لي انا ساليت سي الاولى ديالي حتى هي. دونك كل سي خاصك دير ليها فانسي ديالها، يعني اني كل سي دير ليها نهايه ديال سي. فانسي هي نهايه ديال سي اوكي. دونك كل سي، هاد سي عندها فانسي ديالها وهاد سي عندها فانسي ديالها بكل بساطه. دونك هذا هو اللي كان عندنا في هذا الفيديو. لا ما فهمتوش شي حاجه راه كيبقى الصالون ديال كلاس روم انا كنكون هنا، ولا في الشات ديفلوبمون نقول لكم طرحوا لي اي سؤال اللي بغيتوه راه انا نجاوبكم. هادشي اللي كان عندنا. تهلاو.